السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في تصحيح المسألة رقم 2 من دراسة الدوال. هي هذا التمرين غنخليه لكم على شكل PDF في صندوق الوصف إلا بغيتو تيليشارجيوه وتبعوه مع التصحيح. بالنسبة للجزء الأول من التمرين، لتكون جي الدالة المعرفة على المجموعة R ب جي لإكس تساوي إكسبونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2. السؤال الأول، وحسب ليميت جي لإكس بلس لانفيني و موال لانفيني. اولا حسبوا ليميت جي لي اكس بلس لانفيني. ليميت جي لي اكس اكس يؤول الى بلس لانفيني يساوي ليميت اكسبونونسيال اكس ناقص 2 اكس زائد 2 تساوي ليميت اكسبونونسيال اكس تساوي زائد ما لا نهايه. ليميت 2 اكس هي زائد ما لا نهايه مع ناقص هي ناقص ما لا نهايه، شكل غير محدد. هنا غنعملو بإكس ليميت إكس طونفيغ بلس لانفيني. إكس عامل ملي كنعلمو بإكس كنقسمو عليه من إكسبونونسيال إكس على إكس ناقص 2 زائد 2 على إكس. إذا ليميت ديال إكسبونونسيال إكس على إكس هي نهاية اعتيادية تساوي بلس لانفيني. ليميت 2 على إكس تساوي صفر. إذا كتبقى هنا في وسط الأقواس بلس لانفيني مضروبة في بلس لانفيني هي بلس لانفيني تساوي بلس لانفيني، لأن ليميت إكسبونونسيال إكس على إكس يعني هي اعتيادية كتساوي بلس لانفيني، و ليميت 2 على إكس تساوي صفر، و ليميت إكس تساوي بلس لانفيني كذلك. هذه بالنسبة لليميت في بلس لانفيني. غنحسبو الآن ليميت في موال لانفيني. ليميت جي لي إكس إكس طونفيغ موال لانفيني يساوي ليميت إكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 يساوي ليميت إكسبونونسيال إكس يساوي صفر. هنا 2 إكس هي موال لانفيني مع هذا الناقص هي زائد ما لا نهاية، زائد ما لا نهاية، لأن ليميت إكسبونونسيال إكس إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية يساوي صفر، و ليميت ناقص 2 إكس زائد 2 يساوي زائد ما لا نهاية. إكس يؤول إلى ناقص ما لا نهاية. هذا بالنسبة للسؤال الأول. السؤال رقم 2، السؤال الثاني، احسب جي بريم لإكس لكل إكس من آر في موضع جدول التغيرات. يعني كما كتلاحظوا هنا أن الدالة جي هي قابلة للاشتقاق لأنها مجموع دوال قابلة للاشتقاق. الدالة جي قابلة للاشتقاق على R لأنها مجموع دوال قابلة للاشتقاق. على R لكل إكس من R، لكل إكس ينتمي إلى R، أن جي بريم لإكس يساوي إكسبونونسيال إكس ناقص 2 إكس زائد 2 بريم. الاشتقاق ديال إكسبونونسيال إكس تيبقى هو نفسو إكسبونونسيال إكس، الاشتقاق ديال 2 إكس هي 2 ناقص 2، يعني جي بريم لإكس يساوي إكسبونونسيال إكس ناقص 2. بالنسبة للتغيرات ديال الدالة جي هنا حسب الإشارة ديال إكسبونونسيال إكس ناقص 2. إشارة جي بريم لإكس هي إشارة إكسبونونسيال إكس ناقص 2. باش نحددو الإشارة ديال إكسبونونسيال إكس ناقص 2 غادي نحلو هاد المعادلة هادي. إكسبونونسيال إكس ناقص 2 يساوي صفر يكافئ إكسبونونسيال إكس يساوي 2 يكافئ أيضا إكس يساوي إلين 2. إذا غندخلو هنا إلين إذا إكس يساوي إلين 2. إذا الدالة المشتقة كتنعلم في إلين 2. غنرسمو الآن جدول التغيرات الدالة جي.
من إكس جي بريم لإكس جي لإكس. الدالة معرفة على R يعني ناقص ما لا نهاية زائد ما لا نهاية. الدالة مشتقة تنعدم في إلين اثنان، نديرو هنا إلين اثنان. في هذا المجال ناقص يعني عكس إشارة أ ناقص هنا زائد. الدالة تناقصية ثم تزايدية. هنا غنحسبو الصورة ديال إلين اثنان جي لإلين اثنان. النهايات مول لانفيني كانها كتساوي بلس لانفيني، كذلك في بلس لانفيني كانها كتساوي بلس لانفيني. هذا هو جدول تغيرات الدالة جي. ننتقل الآن للسؤال رقم 3. سؤال 3. احسب جي احسب لا كنحفظ هذا التمرين هذا. احسب جي لإلين اثنان، احسب جي لإلين اثنان، ثم استنتج أن جي لإكس أكبر قطعا من صفر لكل إكس من R. لنحسب جي لإلين اثنان، جي لإلين اثنان يساوي فيما كانت إكس كنديرو بلاصتها إلين اثنان، إكسبونونسيال إلين اثنان ناقص اثنان إلين اثنان زائد اثنان. هي إكسبونونسيال إلين اثنان ناقص اثنان إلين اثنان زائد اثنان يساوي إكسبونونسيال إلين اثنان يساوي اثنان ناقص اثنان إلين اثنان زائد اثنان يساوي هنا اثنان زائد اثنان هي أربعة، أربعة ناقص اثنان إلين اثنان. هذا هو الصورة ديال إلين اثنان بالدالة جي. بالنسبة للإشارة ديال جي لإكس على R غنبينو أنها موجبة. إذا كيفاش كنحددو الإشارة ديال الدالة جي؟ انطلاقا من جدول التغيرات ديال الدالة جي. إذا لاحظنا هنا أن الدالة جي تناقصية على المجال ناقص ما لا نهاية إلين اثنان، ثم تزايدية على المجال إلين اثنان بلس لانفيني. اشنو كتمثل هذه القيمة هذه جي لإلين اثنان بالنسبة للدالة جي؟ كتمثل القيمة الدنيا، أن ديما ملي كتكون الدالة بحال هكا تناقصية تزايدية باش ندرسو الإشارة ديالها كنستعملو هذه القيمة الدنيا هذه. وإلا كانت تزايدية تناقصية كنستعملو القيمة القصوى. الدالة لدينا من خلال جدول التغيرات، من خلال جدول تغيرات الدالة جي أن جي لإلين اثنان هي القيمة الدنيا للدالة جي على R. وشنو هو التعريف ديال القيمة الدنيا؟ إذا لكل إكس من R أن جي لإكس دائما تكون أكبر أو تساوي هذه القيمة الدنيا اللي هي جي لإلين اثنان. إذا جي لإلين اثنان هي القيمة الدنيا للدالة جي على R لكل إكس من R أن جي لإكس دائما كتكون أكبر أو تساوي هذه القيمة الدنيا. أصغر قيمة ممكنة لجي لإكس هي جي لإلين اثنان. وحسبنا هنا جي لإلين اثنان يساوي 4 ناقص 2 إلين اثنان. الإشارة ديال هذا العدد أنه موجب. إلا حسبناه، إلا هنا عطاونا المعطيات، يعني اثنان يساوي 0.7 تقريبا. 0.7 مضروبة في 2 هي 1.4. 4 ناقص 1.4 يعني أكبر من صفر. إذا جي لإكس أكبر أو يساوي، نعوضو هذا بالقيمة ديالتو 4 ناقص 2 إلين 2. وبما أن 4 ناقص 2 إلين 2 أكبر قطعا من صفر، فإن عندنا هنا جي لإكس أكبر أو يساوي هذا العدد هذا، وهذا العدد أكبر قطعا من صفر. إذا جي لإكس أكبر قطعا من صفر. إذا جي لإكس
أكبر قطعا من صفر لكل إكس من R. إذا إشارة جي إكس على R هي موجبة قطعا. هذا بالنسبة للجزء الأول. يعني الهدف من هذا الجزء الأول هو هذا الإشارة، هو السؤال الثالث اللي هو الإشارة ديال جي إكس أننا غنستعملوه في الجزء الثاني. نبدأ دابا في الجزء الثاني. ثانيا نعتبر الدالة العددية المعرفة على R مما يلي: الدالة f لإكس تساوي 1/2 إكس زائد 1 زائد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس. السؤال الأول: واحسب ليميت f لإكس في موال لانفيني. إكس يؤول إلى موال لانفيني. ليميت f لإكس إكس يؤول إلى موال لانفيني يساوي ليميت 1/2 إكس زائد 1 زائد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس. إكس يؤول إلى موال لانفيني. بالنسبة ل 1/2 إكس زائد 1 النهاية هي موال لانفيني، وبالنسبة لهنا إكس هي موال لانفيني. إكسبونونسيال ناقص إكس، هذه إكسبونونسيال ناقص إكس تساوي إكسبونونسيال ناقص إكس تساوي 1 على إكسبونونسيال إكس، تساوي ليميت إكس طون فيغ موال لانفيني ديال 1/2 إكس زائد 1 زائد إكس على إكسبونونسيال إكس. هي المعنى ديال إكس إكسبونونسيال ناقص إكس هي إكس مقسومة على إكسبونونسيال إكس تساوي. بالنسبة للليميت ديال إكس على إكسبونونسيال إكس، هنا إكس هي موال لانفيني و إكسبونونسيال إكس هي صفر. ليميت إكسبونونسيال إكس في موال لانفيني هي صفر. هاد و إكسبونونسيال موجب، إذا صفر بلس موال لانفيني على صفر بلس هي موال لانفيني. هنا 1/2 إكس زائد 1 هي موال لانفيني كذلك. إذا النتيجة كلها كتساوي موال لانفيني، لأن ليميت 1/2 إكس زائد 1 يساوي موال لانفيني، وليميت إكس على إكسبونونسيال إكس إكس يؤول إلى موال لانفيني. باش تبان لكم مزيان غنفرقوا هاد الكسر هذا، نردو على شكل جداء يساوي ليميت إكس مضروبة في 1 على إكسبونونسيال إكس إكس طون فيه موال لانفيني. بالنسبة لإكس الليميت ديال إكس هي موال لانفيني، 1 على إكسبونونسيال إكس كنعرفو أن الليميت إكسبونونسيال إكس كتساوي صفر. هو يعني إكسبونونسيال إكس موجب، يعني 1 على صفر بلس 1 على صفر بلس هي بلس لانفيني مضروبة في موال لانفيني كتعطينا موال لانفيني. موال لانفيني لأن هنا هذه هي بلس لانفيني وهذه موال لانفيني. الجداء ديال موال لانفيني مع بلس لانفيني كيعطينا موال لانفيني. هذا بالنسبة لليميت في موال لانفيني. وبين أن ليميت إف لإكس على إكس تساوي زائد ما لا نهاية. ونحسبو ليميت إف لإكس على إكس، ليميت إف لإكس على إكس إكس يؤول إلى موال لانفيني تساوي ليميت إف لإكس هي إكسبونونسيال 1/2 إكس زائد 1 زائد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس على إكس تساوي ليميت إكس يؤول إلى موال لانفيني. غادي نفرقو هاد المقام على البسط، هي 1/2 إكس على إكس هي 1/2 زائد 1 على إكس زائد 1 على إكس زائد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس على إكس غنختزلو بإكس غيبقى فقط إكسبونونسيال ناقص إكس. وكذلك إكسبونونسيال ناقص إكس غنكتبوها على شكل 1 على إكسبونونسيال إكس تساوي ليميت إكس طون فيغ موال لانفيني 1/2 زائد 1 على إكس زائد 1 على إكسبونونسيال إكس تساوي
ليميت ديال واحد على اكس هي صفر، هي واحد على موال لانفيني هي صفر، وواحد على اكسبونونسيال اكس هي واحد على صفر بلس هي بلس لانفيني، بلس لانفيني، لأن ليميت واحد على اكسبونونسيال اكس اكس يؤول إلى موال لانفيني يساوي بلس لانفيني، و ليميت واحد على اكس يساوي صفر، اكس يؤول إلى موال لانفيني. إذا حنا بينا أن ليميت اف اكس على اكس يساوي بلس انفيني، ثم إعادة تأويلا هندسيا للنتيجة. دابا لقينا ليميت اف اكس عندما يؤول إلى موال انفيني يساوي هنا موال انفيني، والليميت اف اكس على اكس تساوي بلس انفيني. شنو هو التأويل الهندسي لهذه النتيجة هذه؟ أن منحنى الدالة اف يقبل فرع شيل جميع في اتجاه محور الأراتيب، أن اف اكس على اكس النهاية ديالها كتساوي بلس انفيني. منحنى الدالة اف، إذا منحنى الدالة اف يقبل فرع شيل جميع في اتجاه محور الأراتيب بجوار موال انفيني. فين حسبنا الليميت. هذا هو السؤال رقم واحد. نجاوبوا الآن على السؤال رقم زوج. نحسبوا الليميت اف اكس بلس انفيني. ثانيا ليميت اف اكس اكس طون بلس لانفيني يساوي ليميت واحد على اثنان اكس زائد واحد زائد اكس اكسبونونسيال ناقص اكس يساوي، نكتبو كذلك اكسبونونسيال ناقص اكس على شكل واحد على اكسبونونسيال اكس يساوي ليميت اكس طون بلس لانفيني ديال واحد على اثنان اكس زائد واحد زائد اكس مقسومة على اكسبونونسيال اكس. بالنسبة لليميت اكس على اكسبونونسيال اكس عندنا واحد النهاية الاعتيادية في بلس انفيني، هي ليميت ديال اكسبونونسيال اكس على اكس تساوي بلس انفيني عندما يؤول إلى بلس انفيني، وهذه هي المقلوب ديالها اكس على اكسبونونسيال اكس تساوي ليميت اكس يؤول إلى بلس انفيني واحد على اثنان اكس زائد واحد زائد المقلوب ديال اكس على اكسبونونسيال اكس هي واحد على اكسبونونسيال اكس على اكس، باش تبان لينا هذه النهاية الاعتيادية هذه اللي كتساوي بلس انفيني. هذه النهاية هذه كتعطينا بلس انفيني. واحد على بلس انفيني كيساوي صفر، وواحد على اثنان اكس زائد واحد هي بلس انفيني، إذا النتيجة كتبقى هي بلس انفيني، لأن ليميت اكسبونونسيال اكس على اكس تساوي بلس انفيني، والمقلوب ديال بلس انفيني كيعطينا صفر، و ليميت ديال واحد على اثنان اكس زائد واحد يساوي بلس لانفيني، اكس يؤول إلى بلس لانفيني. هذا بالنسبة لليميت اف اكس بلس لانفيني. وبين أن المستقيم دلتا ذو المعادلة إيكغيك يساوي واحد على اثنان إكس زائد واحد مقارب مائل لمنحنى الدالة إف بجوار بلس لانفيني. كنبينو أن المستقيم إيكغيك يساوي واحد على اثنان إكس زائد واحد مقارب مائل لمنحنى الدالة إف. يكفي نحسبو ليميت إف لإكس ناقص إيكغيك. ديما إلا تعطاكم السؤال بحال هكا عطاوكم المعادلة ديال المستقيم ولكن مبين أن المستقيم دلتا ذو المعادلة وتعطاتكم المعادلة إيكغيك يساوي إكس زائد بي بصفة عامة، أن مقارب مائل لمنحنى الدالة إف يكفي تحسبو ليميت إف لإكس ناقص إيكغيك، خصكم تلقاوها كتساوي صفر. ليميت اف لإكس ناقص إيكغيك إكس طون بلس انفيني تساوي ليميت إكس طون بلس انفيني ديال واحد على اثنان إكس ناقص زائد واحد
زائد إكس إكسبونونسيال ناقص إكس ناقص إكغيك هي 1/2 إكس زائد 1، غنشروها بناقص، هي ناقص 1/2 إكس ناقص 1. وغيكون الاختزال هنا 1/2 إكس ناقص 1/2 إكس 1 ناقص 1، غيبقى لينا تساوي ليميت إكس طوندير بلس لانفيني إكس إكسبونونسيال ناقص إكس هي إكس على إكسبونونسيال إكس تساوي صفر. نحسب لها بلا هنا تساوي صفر. إذا ملي كنلقاو ليميت إف لإكس ناقص إكغيك تساوي صفر، كنديرو الاستنتاج أن منحنى الدالة إف يقبل مقارب مائل ومعادلته إكغيك يساوي 1/2 إكس زائد 1، وبالتالي المستقيم دلتا ذو المعادلة إكغيك يساوي 1/2 إكس زائد 1 مقارب مائل لمنحنى الدالة F بجوار بلس لانفيني. هذا هو السؤال رقم 2. السؤال رقم 3. السؤال الثالث: ادرس الوضع النسبي للمنحنى الدالة F والمستقيم دلتا.